السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون بناء على طلباتكم، وأهم طلب جالي في الفترة اللي فاتت كلها هو طرق التشبيك بالكروشيه. إزاي يا رندا نقدر نشبك الوحدات اللي بنشغلها بطريقة حلوة وسهلة وبسيطة وتكون جميلة في نفس الوقت، وكمان مش باينة. يعني أهم حاجة عندنا إن هي تكون مش باينة ومتساوية. طيب، عندنا طرق كتير جدا للتشبيك. أولهم هي طريقة التشبيك بالخيط والإبرة، وبأكتر من طريقة، وهنشرحها مع بعض في فيديو النهاردة إن شاء الله. وفي أكتر من فيديو هنشرح طرق كتير جدا للتشبيك بالكروشيه، سواء بشكل زجزاج أو بغرزة العمود أو بطريقة الجراني أو بطرق كتير جدا مش هنذكرها مع بعض النهاردة عشان ما أطولش عليكم. النهاردة الفيديو بتاعنا هو طريقة التشبيك بالخيط والإبرة. اهم حاجة بالنسبة للوحدات اللي بنشبكها مع بعضها ان يكونوا الوحدتين اللي بنشبكهم يكونوا بنفس الحجم، يعني بنفس عدد السطور بنفس عدد الغرز. ما ينفعش واحدة فيهم تكون اصغر ولا واحدة تكون اكبر. اوكي يا بنات؟ بنستخدم لطرق التشبيك بالخيط والابرة ابرة التنظيف او ابرة الخياطة على حسب ما طبعا متوفر عندك، بس انا افضل ابرة التنظيف لان هي بيكون فيها فتحة كبيرة تسمح لدخول الخيوط اللي هي بتكون سميكة معانا. طيب، هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا اكتر من طريقة تشبيك بالخيط والابرة. ممكن الطريقة الاولى اللي انت بتشبكي على وش الشغل، يعني بتشبكي وانت على وش الشغل كده، والطريقة التانية بنشبك من ظهر الشغل، وفي اكتر من طريقة هنشوفها مع بعض دلوقتي. طيب، احنا لو بنشبك دلوقتي من وش الشغل، وعاوزة اقول لكم نقول دلوقتي مع بعض افضل طريقة انا بحبها جدا. انا عندي ده وش الشغل، وش المربع ده، ووش المربع التاني الناحية التانية بالشكل ده. طيب، افضل طريقة لينا بحبها جدا جدا، وبتكون يعني غير ظاهرة، مخفية وجميلة جدا. طيب، هنيجي هنا دلوقتي عند ايه؟ الزاوية. هنشبك بس كده بطريقة ايه؟ عادية جدا. هنيجي بقى دلوقتي، المفروض ان احنا لما بنيجي نشبك يا بنات، اما لو انا دلوقتي على وش الشغل باخد الحلقة الخلفية مع الحلقة الامامية من المربع اللي ورا، لكن انا مش هاخد الحلقة الخلفية مع الامامية. ونحفظ الخطوات دي بالظبط يا بنات عشان ايه؟ طرق التشبيك بالنسبة لنا تكون حاجة سهلة وبسيطة وجميلة في نفس الوقت، لان بيقف عليها شغل كتير جدا. انا مش هدخل ولا في الحلقة الامامية ولا الخلفية، ولا بردك الامامية ولا الخلفية من المربع اللي ورا. طيب، هتدخلي فين يا رندا؟ شايفين عندي الغرز بتاعتي نفسها حرف الفي اهو. بدخل في الفراغ ده اللي ما بين الغرزة والغرزة، واطلع من الناحية التانية بس في منتصف الغرزة، في منتصف حرف الفي بالشكل ده اهو، واخيط. طيب، الناحية التانية هي بردك انا عندي حرف الفي، الحلقة الخلفية والحلقة الامامية هدخل في المنتصف بالشكل ده اهو. بصوا، انا هنا في المنتصف، وهخرج منين؟ هرفع بقى الشغل بالشكل ده، وهخرج من منتصف الغرزة اللي ورا. ارجع للجهة دي، انا هنا في الغرزة دي خلاص، احنا كده خلصنا لغاية الغرزة دي. يبقى انا عايزة الغرزة دي، هدخل هنا في المنتصف واطلع من منتصف الغرزة اللي ورا. الجهة المقابلة المربع التاني بدخل في منتصف الغرزة دي، واخرج من منتصف الغرزة اللي بعدها بالشكل ده. بفضل اكرر اني عندي غرزة هنا وغرزة هنا، بنزل في منتصف الغرزة الاولى وبخرج من منتصف الغرزة التانية بالشكل ده. طريقة مميزة جدا وجميلة، سواء بتشبكي على وش الشغل او على ظهر الشغل، في منتهى الجمال والروعة، وبتكون غير واضحة. وبالرغم من ان احنا بنشبك بلون مختلف، الا انكم هتشوفوا ان شاء الله دلوقتي النتيجة هتكون شكلها ايه. بكمل بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين، لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الجهة اللي انا بشبكها مع المربع التاني بالشكل ده اهو. طيب، هحاول اكتفي بالقدر ده. هبتدي بقى اشد الخيط بتاعي زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بصوا دلوقتي لما جينا شدينا الخيط بتاعنا وقفلنا خلاص الوحدتين على بعض بالشكل ده اهو. بصوا، هتبصوا تلاقوا ان طريقة التشبيك ناعمة جدا، جميلة جدا.
انا ما اخدتش ولا ضلع من الضلوع سواء من هنا او من هنا، يعني الضلع دوت باين هنا والضلع ده باين هنا، ومن ورا بردك هتبصوا تلاقوا ايه الضلعين التانيين بردك متشابكين مع بعض. بصوا من الخلف ومن الامام طريقة نظيفة جدا ومميزة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. دي كده طريقة ان احنا بنشبك في داخل الغرز نفسها زي ما احنا شايفين. بصوا الخيط بتاعنا مش واضح بالرغم ان هو بلون مختلف، الا ان هو مش باين خالص تماما، مش واضح جدا معانا. طيب دي كده طريقة. نشوف طريقة تانية. طيب احنا بقى لو بنشبك بطريقة الكروشيه العادية، ان احنا بنشبك في الضلوع او الحلقات الامامية والخلفية، بردك بشبك في اي وحدة احنا ايه هنقف عندها في البداية كده. انا مش عاقده الخيط يا بنات عشان انا بشرح باكتر من طريقه، لكن انتوا في البدايه بتعقدوا الخيط بتاعكم. طيب لو احنا بردك بنشرح تشبيك عن طريق وش الشغل من هنا ومن هنا، انا ما بشرحش كده على الظهر، انا على وش الشغل برضه هشتغل فيه. دايما انا بسيب عندي في بصوا هدخل بالابره اهي، عندي حلقه اماميه على الابره اهي، حلقه اماميه وحلقه خلفيه. دي كده حلقه اماميه فرونت لوب، ودي الحلقه الخلفيه الباك لوب، وعندي هنا بردك حلقه اماميه وحلقه خلفيه. طول ما احنا على وش الشغل بدخل فين؟ بالنسبة للمربع اللي قدامي على طول هدخل، مش هدخل دلوقتي فين، مش هدخل في الأمامية، هسيب الأمامية وهدخل في الخلفية الباك لوب، بدخل في الحلقة الخلفية من المربع اللي قدامي. هنروح بقى للحرف الفي للغرزة اللي ورا، هسيب الحلقة الخلفية وهدخل في الأمامية، يعني الاتنين اللي هم قصاد بعض على طول، الحلقة الخلفية للمربع اللي قدامي والحلقة الأمامية للمربع اللي وراه. بدخل بالشكل ده واشد الخيط بتاعي زي ما احنا شايفين. طيب الغرزة اللي بعدها هندخل دلوقتي، انا عندي الخلفية اهي بسيبها وبدخل في الأمامية كده زي ما احنا شايفين. هلاقي الغرزة اللي بعدها فين اهي، هدخل يعني عندي الأمامية مع الخلفية من المربع اللي قصادي، واشد الخيط بالشكل ده. هرجع تاني، انا في الجهة دي عندي امامي وخلفي، هدخل في الخلفي من المربع اللي قصادي مع الامامية من المربع اللي وراها. هتبصوا تلاقوا الحلقتين اللي هم قصاد بعض على طول يا بنات، وكده واحنا في وش الشغل. خلاص هرجع في الغرزة اللي بعدها، بجيب حرف الفي كامل اهو، بدخل في الحلقة الامامية مع الخلفية من المربع اللي قصادي. تاني بكرر خلفي مع امامي ده وانا في الجهة دي، واشد الخيط من الجهة التانية، هاجي امامي مع خلفي اللي هما الحلقتين اللي قصاد بعض على طول. ابص الاقي نفسي خلاص واحدة واحدة ابتديت اشتغل بطريقة اسرع بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طيب تعالوا بقى نشد الخيط ونشوف النتيجة هتكون ايه. نتيجة جميلة، بس لو بتشبكي بلون خيط مختلف. وانا طبعا زي ما قلت معاكم في البداية ان احنا شرحت معاكم في البداية احسن طريقة تشبيك بالخيط والابرة، الطريقة اللي انا بفضلها عامة، يعني طريقة جميلة جدا ومميزة. دي كده الطريقة التانية اللي احنا بنشبك بيها عن طريق الحلقة الخلفية مع الامامية وفي وش الشغل. طيب الطريقة اللي بعدها عن طريق ايه ظهر الشغل. كده احنا ايه على ظهر الشغل، هي نفس الطريقة اللي فاتت، بس باختلاف ان احنا بدل ما بندخل في الحلقة الخلفية مع الامامية، لا هندخل بقى المرة دي فين، هدخل في الحلقة الامامية اهي، ودي العمود اللي وراه، هدخل في الخلفية، يعني امامي مع خلفي امامي مع خلفي وهكذا. تاني بردك انا عندي هنا ايه حلقة خلفية مع حلقة امامية، حلقة خلفية اهي مع الحلقة الامامية اللي هنا، يعني هدخل في الخلفي من الناحية التانية وهسيب اللي هي الامامية عندها، واسيب كمان الخلفي من هنا وادخل في الامامي اللي هي قصاد وشي على طول. يعني العكس يا بنات، عكس طريقة التشبيك من الامام. هرجع تاني الحلقة الامامية مع الخلفية من المربع اللي وراه، ونتأكد طبعا ان احنا في حرف الفي اهو. تاني خلفي مع امامي، امامي مع خلفي، الحلقتين اللي هما بعيد عن بعض
مش يعني العكس بقى، احنا في وش الشغل كنت بقول لكم الحلقتين اللي لازقين في بعض. هنا لا، انا مش هقول لكم الحلقتين المقابلين لبعض، لا الحلقتين اللي بعيدة عن بعض، يعني اخر واحدة من هنا واول واحدة من هنا بالشكل ده اهو، زي ما احنا شايفين بالطريقة دي، لغاية طبعا ما بوصل للمكان اللي انا ايه محدداه. هاجي دلوقتي نشد بقى الخيط بتاعنا ونجيب وش الشغل بتاعنا، نفس النتيجة بتاعت الطريقة اللي فاتت، بس ايه طبعا واحدة فيهم من على وش الشغل وواحدة من ظهر الشغل. في الحالة دي هتبصوا تلاقوا عندنا ايه، احنا طبعا كنا في حلقة بنسيبها، سواء اللي هي كنا بنسيب الخلفية مع الأمامية من الناحية التانية، هتبصوا تلاقوهم بارزين عندي في الجهة دي، ومكان الخياطة هو اللي بيكون في الداخل. دي تالت طريقة خيط وإبرة، أو طريقة تشبيك بالخيط والإبرة. تعالي انتي لازقة ليه كده. طيب في طريقة رابعة احنا شرحنا 3 طرق لغاية دلوقتي. طبعا في بنات كتير بيقولوا لي يا رندا هي طريقة تشبيك واحدة بالخيط والإبرة ونخيط وخلاص. لا يا بنات، مفيش حاجة اسمها نخيط وخلاص أو طريقة واحدة، في طرق كتير جدا، من كل طريقة بنشرحها مع بعض. وعشان كده قررت، أنا كنت ناوية أشرح فيديو لطرق التشبيك كلها مع بعض، بس هياخد وقت طويل جدا لأن كل طريقة تشبيك ليها أكتر من طريقة زي ما احنا شايفين. طيب بالشكل دوت هنشبك بقى بطريقة جديدة. بجيب المربعين او اي وحدتين طبعا، سواء مربعات او شكل سداسي او خماسي او اي شكل او مثلثات او اي حاجة. هاجي من هنا، بصوا بدخل من هنا اهو في الحلقة الامامية دي، ابص الاقي نفسي هنا اهو بدخل في النص. يعني انا بخرج من هنا انا هنا كده فين، في نص حرف الفي ده، وادخل في نص حرف الفي للغرزة اللي بعدها واشبك. اجي من هنا اخرج من هنا لنص حرف الفي هنا، وادخل في نص حرف الفي للجهة التانية واشبك بالشكل ده. تاني بدخل من الجهة دي من تحت الحلقة الاولى، واخرج من الجهة التانية من النص هنا من تحت الحلقة الاخيرة. نرجع تاني، بدخل من هنا اهو من تحت الحلقة الاخيرة، الحلقة الخلفية، لتحت الحلقة الامامية، وبفضل اشبك بالطريقة دي. ان انا بصوا بخرج من نص الحرف الفي وادخل في نص حرف الفي المقابل ليه. ارجع تاني، هدخل من هنا اخرج من نص حرف الفي ده، ادخل في نص حرف الفي اللي خلفه واخرج من الجهة دي بالشكل ده. دي طريقة تشبيك بردك اللي هي رقم 4. بصوا بقى الطريقة دي المفروض ان احنا بنعملها على ظهر الشغل يا بنات. ليه؟ لان لما باجي اقلب بقى وش الشغل بتكون طريقة من الطرق المخفية زي ما احنا شايفينها، بالرغم ان لون الخيط مختلف، الا ان الشغل طبعا لما بنقلب على وش الشغل، هو عفوا انا شبكت على ظهر الشغل، بس المفروض الطريقة دي بتكون على وش الشغل، على خلف الشغل سوري، لان انا لما باجي اقلب المفروض ان وش الشغل هو اللي يكون بالشكل ده، يعني الجهة اللي هشبك فيها تكون مش الوش، الخلف. شايفين؟ طريقة من الطرق المميزة جدا، ودي من الطرق السحرية الخفية اللي ما بتبينليش الخيط والإبرة، بالرغم ان اللون الخيط زي ما احنا شايفين مختلف، الا اني طبعا مش باين ولا فتلة معي. طيب دي الطريقة رقم 4. طريقة رقم 5 ودي ما بفضلهاش نهائي، انك بتمسكي الخيط من على وش الشغل او ظهر الشغل، ايا كان النتيجة هتبقى واحدة على فكرة. وبدخل من تحت الضلعين هنا، ادخل تحت الضلعين هنا امامي وخلفي وامامي وخلفي بالشكل ده اهو، وارجع ادخل من الناحية دي تحت الضلعين وتحت الضلعين اللي وراهم واخيط تاني. ادخل من تحت الضلعين ومن تحت الضلعين، يعني من تحت الضلوع كلها بتاعة الغرز بتاعتي، واخيط بالشكل ده بالطريقة دي. وبعد كده باجي بقلب الشغل بتاعي، بعدله بقى بالشكل ده. انا ما بفضلش الطريقة دي لاني بحس شوية الشغل بيكون مكلكع، بصوا ما بحبهاش. بس دي اخر طريقة تشبيك معانا
باستخدام الخيط والإبرة. شفنا أكتر من طريقة، فيها الطرق السحرية وفيها الطريقة الطرق العادية اللي احنا طبعا نعرفها، سواء من تحت الحلقة الخلفية مع الأمامية أو الأمامية مع الخلفية، من وش الشغل من ظهر الشغل. شفنا كل الطرق. أكتر طريقتين أنا بفضلهم الأخيرة والأولى. أتمنى أن الفيديو بتاعي النهاردة يكون سهل وبسيط ويكون مفيد بالنسبة لكم وينول إعجابكم. استنوني في فيديو جديد أو في أكتر من فيديو لأكتر من طريقة تشبيك، وإن شاء الله هنزلهم كلهم بالتسلسل ورا بعض. أتمنى أن الفيديو بتاعي النهاردة ينول إعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس أمرا لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.